ولا راح اطب لك اصلا. كل عقليك والله العظيم الخبيله الطوب. الحكم الاول ريم. تمام يا شباب، تمام التعليقات، غير الموضوع، تمام يمي. الحكم الاول بس ما العب على احكام. نعم. اكل بطيخه. اي هذا حكم. تقول الله شفت البطيخه؟ من شاف البطيخه؟ اللي شاف البطيخه له هديه. هي اخر بطيخه، اكلت الصحن كله يا معود. حسحس الخاطر بدون احكام. خلي شوف خليني انا استثناء الوحيد بحياتك، انت تلعب كله باحكام، خليني انا استثناء الوحيدة ما تلعب وياي باحكام. تشبعني خسارات. لا والله اصلا انت من اللايفات الحلوة اللي طلعت وياها قسما بالله. متفقين؟ اقول لك والله انت من احلى اللايفات اللي طلعت وياها. شنو والله قسما بالقران انسانه. يعني انا الوحيدة اللي يحس ما يطلع وياي باحكام، يطلع وياي هيجي. اي والله انسانه راقية. اعذريني خاف ترى احنا دائما نشاقه ونضحك، خاف طلع كلنا كلام مو حلو. انت انسانه حلوة واتمنى لك كل التوفيق، الف واحد يتمناك. تستاهلين كل الخير. كنوز الدنيا قليله بحقك للامانة، والله العظيم كنوز الدنيا قليله بحقك، والمتابعين كلش حبوك كلش حبوك، بس والله العظيم فصل الانترنت قسما بالله. هسه ادز لك والله هسه ادز لك جول. انت ما ينقدر لك، روح يلا يلا.